لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار الرزاق الفتاح القابض الباسط الخافض الرافع المعز المرزق السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور الغني الكبير الحفيظ الحق الوكيل القاضي المتين الوالي الحميد المعطي المبدي المعين المحيي المميت الحي